ايوه حبيبتي، هو ده اللي اتعلمناه صح حبيبتي؟ حبيبتي يا مختار المخاتير، بحكي لك لحكاية. أنا ما بحب الشرح كتير وما في عندي غاية، بدي تفللني بكير يا مختار المخاتير. كان في كلن شهدوني كركونا بشن حراس لعندك جابوني، قالوا في قالوا شو كان بدي بهالتعتيل. هني كانوا زعلانين، أنا شو بدي فيهن؟ قلت براض العشقانين زعلوا أهاليهن، حطوا الحق علي قالوا أنا حشرية. شو كان بدي بهالتعتير وبخاف من الحبس كتير. إيه يا مختار المخاتير، يصطفلوا شو ما صار يصير، وخليها الزيت بهالبير يا مختار المخاتير.